السلام عليكم، أزول فلاون، مرحبا بكم معنا toujours في محلات اثاث ثقه. اثاث ثقة كيما عودتكم كل يوم بجديد. اليوم رانا جبنا لكم صالون حاجة في الخشين، حاجة ما شاء الله. قبل ما نبداو لكم في الصالون هذا اللي سميناه الامير، حاب يقول اللي شراه يولي امير زمانه. même حنا رانا نخمو عليكم باش نكرموكم، وراح يكونوا مفاجات بالجملة من العيار الثقيل. نبدا لكم في الصالون الامير هذا، الصالون اللي مخدوم 7 places. الصالون هذا اللي حاجة bien finie. نبدا لكم ال une place تاعو، ال une place تاعو حاجة كي نقول لك مولاي السلطان، حاجة كيما يقول لك bien، كيما يقول لك large، bien fini. la finition تاعو هذه من صنع ايادي سوريه. حاب يقول الصالون هذا سوري اللي يخدم. شو la finition تاعو هنا كامل بال hêtre، خدموا style doré، style doré bien fini. Capitonnage تاعو في ال anti-tache. La finition ما شاء الله. شوفوا خوتي، شوفوا la finition، شوفوا la finition كيف مخدوم. شوف هنا القاعدة تاعو، القاعدة تاعو D 30، القاعدة تاعو D 30. كي نقولوا D 30 قاعدة مريحه. وشوف شحال large، الله يبارك، large large بزاف. هاذيك la finition تاعو. درنا لكم هنايا كامل des boutons ودرنا لكم هذه jetée مهديه من محلات اثاث الثقه. تحب ديروا face هاك ولا face هاك. نروحوا ل deux places تاعو، deux places تاعو خاوتي، deux places تاعو بقيمة 3 places في صالون واحد اخر. حاب يقول هذا الصالون كي تريح فيه هاي واحد وهاو زوج وهاو ثلاثة. هو c'est un deux places large مخدوم كيما نقول لك في ال géant، في الخشين، في الكبير، في الواعر. La finition تاعو ها قدامك toujours بال hêtre، خدمنا له فيه design كامل في l'avant. Capitonnage تاعو انا كيما قلنا لكم في ال anti-tache، وكما يقول لك في الايام القليلة القادمة راح يكونوا les couleurs ما شاء الله فيه. درنا لكم des jetées على حساب القاعدة تاعو. شوف هاي la finition على حساب القاعدة تاعو، القاعدة تاعو D 30. وهذا الصالون مخدوم بال garantie. حاب يقول اي مشكل اي حاجة هذا الثقة تتحمل المسؤولية تاعو. ال trois places تاعو، ال trois places تاعو خاوتي خواتاتي العائلة الكبيرة. شوفوا صدقوني غير في 4 places. هذا الصالون يحب الوسع، يحب الاتساع. حاب يقول قد ما يكون الصالون كبير هذا راح ما يكفيش باش يعمرو، راح يزيد يعمر لك الصالون حاجة كيما يقول لك bien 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 fini. هاي la finition ظهر تاعو toujours les jetées تاعو والقاعدة تاعو. راني نقول لكم 4 places large، زوج ثلاثة أربعة. حاب يقول يرفد ولا كان واحد صحاح وخشان ثلاثة ويبقى له الساع. هذا الصالون اللي راهو بسعر تاع 25 مليون و800. Bien sûr كي تجي للمحل راح نساعدوكم وراح نتهلاو فيكم. النقل المجاني لجميع الولايات. فما عليا في الاخير غير نقول لكم بارك الله فيكم على المتابعة، تهلاو في رواحتكم. رانا هنايا كثرونا من ال j'aime، ونستنى كل كبيرة وكل صغيرة في les commentaires تاعكم. بارك الله فيكم، صحة شريبتكم، سلام.